السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد في قناة غنايم متنوعة. معلومات النهاردة غنايم من النوع التقيل. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. الديناصورات واحدة من أكثر المخلوقات المرعبة بالنسبة للناس. مخلوق عملاق أسنانه حادة ومخالبه قوية، والباحثين على مر العصور اكتشفوا حفريات كتير للديناصورات، وعشان كده كانوا حقل خصب لصناع المحتوى، وتم تجسيدهم في الروايات وفي أفلام الخيال العلمي. ويمكن ده السبب الرئيسي في شهرة الديناصورات دون غيرهم من الحيوانات. لكن هل العالم قديما كان فيه ديناصورات بس؟ الإجابة لا. العالم زمان كان مليان بالمخلوقات المتنوعة والغريبة، وبعض المخلوقات حرفيا كانت مرعبة أكتر من الديناصورات، بل وأشرس منهم كمان، وأكبر منهم في الحجم. بلاتي بليدون هو حيوان كان موجود في البرية من حوالي 20 مليون سنة. بيتراوح طوله من 3 إلى 4 أمتار وبيزن حوالي 3 أطنان، وكان بيمتلك فم عملاق مسطح، وفكه السفلي موجود فيه نابين حادين جدا، وفكه السفلي كان يشبه المغرفة. وعلشان كده العلماء بيعتقدوا إنه كان بيستخدم فكه السفلي ده في جرف الغطاء النباتي، يعني يروح منطقة فيها نباتات ويقوم غارز الفك السفلي في التربة، ويجرف النباتات اللي في المكان كلها بجذورها وبأوراقها بالتربة بتاعتها، وياخدهم في بقه كلهم مرة واحدة. وطبعا فك بالقوة دي ما كانش بيستخدم في الأكل وخلاص، كان بيستخدمه كمان كسلاح. وعلشان كده بيعتقد الباحثين إن ما كانش فيه حيوانات كتير بتقرب منه، وكان بيعيش في آسيا وأفريقيا وأمريكا الشمالية. وتم اكتشاف الحفريات بتاعته للمرة الأولى سنة 1920 ميلادية، ومعظم حفرياته تم العثور عليها في مواقع مختلفة في الصين. تخيل معايا كده خليط بين الدب والديب والأسد، بالإضافة إنه طوله 5 أمتار وارتفاعه هو واقف مترين كاملين. الحقيقة أنت مش محتاج تتخيل، لأن العلماء تخيلوا بالفعل بالنيابة عنك. الأندروساركوز هو حيوان مفترس كان موجود في البرية من حوالي 45 مليون سنة. كان بيمتلك فم طويل زي فم الذئاب، وبيمتلك أسنان قوية، وكان بيمتلك مخالب حادة زي مخالب الدببة. عشان كده الحيوان ده يعتبر آلة قتل متحركة، خصوصا لما تعرف إن وزنه كان بيتراوح من 800 كيلو جرام إلى 1000 كيلو جرام، يعني تقريبا أكبر من الأسد 4 أضعاف. ده غير إن رأسه لوحدها كان طولها حوالي متر كامل. وعشان كده الباحثين بيعتبروا أقوى حيوان ثديي كان بيتغذى على اللحوم عرفته البشرية. الأندروساركوز ما تمش العثور ليه على هيكل كامل لحد النهاردة. كل اللي العلماء توصلوا له هي أجزاء من جسمه زي الجمجمة بتاعته وبعض العظام الصغيرة اللي تم العثور عليها سنة 1923 في منغوليا. تيتان بوا. تقريبا مفيش أحد ما بيخافش من التعابين، والكلام ده لما نكون بنتكلم عن تعبان طوله 10 سنتي، متر أو مترين بالكتير. لكن ما بالك بقى لو شفت ثعبان طوله 15 متر، يعني تقريبا طول عمارة مكونة من 5 طوابق. ومش بس كده، ده وزنه كمان أكتر من طن. من حوالي 60 مليون سنة في مياه المستنقعات الموجودة في كولومبيا، حاليا كان بيعيش أكبر ثعبان موجود على سطح الأرض. التيتانوبوا هو ثعبان عملاق وزنه أكبر من وزن الأناكوندا الخضراء الموجودة حاليا ب10 أضعاف. وبيعتقد الباحثين إنه كان بيتغذى على أي حاجة موجودة حواليه: تماسيح، سلاحف عملاقة، وأسماك. وعلى ذكر الأسماك، فبيعتقد إن التيتان بوا ما كانش بيتحرك في الغابات بسهولة بسبب حجمه والضخم، وعشان كده يعتقد إنه كان بيقضي معظم وقته في المياه. وبرغم من إن التين تامبوا ظهر في أفلام سينمائية كعدو للديناصورات، إلا إنه معظم الأبحاث بتأكد إنه ما شافش الديناصورات ولا التحم معاهم تماما، لأنهم بيعتقدوا إنه كان بيهيمن على المناطق اللي كان بيعيش فيها بعد ما انقرضت الديناصورات بحوالي 6 مليون سنة. وتم اكتشاف التي تامبوا بشكل رسمي في عام 2009 بعد 5 سنين من التنقيب في منجم سيريجون الموجود في كولومبيا. وتم العثور على بقايا 30 ثعبان من النوع ده، ومعظم العينات اللي تم العثور عليها كانت عبارة عن جماجم وفقرات وضلوع. فوبروميس باتروسوني. الفئران أو القوارض عموما بيقدر وزنها بالجرامات، لكن لو اتكلمنا عن قوارض العالم القديم الموضوع هيبقى مختلف تماما. الفبروميس باتروسوني هو أحد القوارض
اللي عاش على الأرض من 11 مليون سنة. طوله من الرأس لحد الذيل حوالي 4 أمتار ونصف، ووزنه كان بيتراوح من حوالي 400 كيلو جرام إلى 700 كيلو جرام، يعني تقريبا في وزن بقرة من الحجم الكبير. وكان بيمتلك قواطع حادة جدا ومخالب قوية، ولكن بالرغم من كده كان يصنف ضمن الحيوانات النباتية الآكلة للعشب. والحيوان ده بالرغم من نجاحه في البيئة بتاعته بحسب اعتقاد الباحثين، إلا إنه اختفى من البرية فجأة من حوالي 8 مليون سنة، ومش معروف بالظبط السبب في انقراضه. وتم العثور على الحفريات الخاصة بيه في مواقع مختلفة في الأرجنتين والبرازيل وفنزويلا. موزاسور. لو انتقلنا من البرية إلى أعماق البحار من حوالي 80 مليون سنة، كان أسياد البحر بلا منازع هو الميزاسور. الميزاسور هو مخلوق بحري عملاق. العلماء مش بيصنفوه كحيوان بحري من الدرجة الأولى زي أسماك القرش مثلا، لكن بيتم تصنيفه كنوع من أنواع الزواحف المائية. بيتراوح طوله من 14 إلى 15 متر، وبعض الأنواع منه بيصل طولها إلى 17 متر، يعني تقريبا ارتفاع مبنى مكون من 6 طوابق. وأما وزنه فبيوصل ل5 طن، وكان بيمتلك صفين من الأسنان الحادة اللي بيوصل عددهم ل50 سن، وكان عنده 4 أطراف بيستخدمهم في التجديف، بالإضافة كمان لذيل طويل وقوي جدا. والحفريات بتشير إلى الميزاسور كان بيسكن كل بحار ومحيطات العالم تقريبا، وده لأنه تم العثور على حفريات خاصة بيه في أماكن مختلفة من العالم زي أمريكا الشمالية والجنوبية وأوروبا وأفريقيا وغرب آسيا، بل إنه تم العثور على حفريات له في القارة القطبية الجنوبية. وأكيد مخلوق بالمواصفات دي ما كانش بيخلي حاجة بتتحرك في المية إلا ويهاجمها، وخصوصا إنه كان على قمة السلسلة الغذائية. وعشان تدرك مدى شراسة المخلوق ده، فخليني أقول لك إن الباحثين اعتقدوا إنه كان بيتغذى على البليساسور، والبليساسور ده لوحده كان طوله 13 متر. وأخيرا بقى لما الديناصورات انقرضت من حوالي 65 مليون سنة، اختفى الميزاسور معاهم في نفس الوقت، وده معناه إن انقراضه مع الديناصورات، وده غالبا لنفس الأسباب. وأما بالنسبة للحفريات، فأقدم حفرية تم العثور عليها للميزاسور كانت في محجر موجود في مدينة ماستريخت في هولندا سنة 1764، وكانت عبارة عن جمجمة مهولة، واللي اكتشفها كانوا معتقدين إنها جمجمة حوت أو تمساح عملاق، لكنهم بعد كده اكتشفوا إنهم قدام حيوان جديد تماما محدش يعرفه، وخصوصا إنهم اكتشفوا جمجمة تانية بعد 13 سنة، يعني عام 1780، بالإضافة إلى عشرات الهياكل العظمية اللي تم اكتشافها تباعا مع الوقت. جيكل أوبتريس. المخلوقات البحرية في العالم القديم كانت مرعبة زي ما قلنا، والموضوع ده مش بينطبق على الأسماك الكبيرة، ده احنا ممكن نشوف كمان في القشريات. القشريات دلوقتي تعتبر من أصغر المخلوقات البحرية، حيوانات هشة وصغيرة وتكاد تكون قد كف اليد بالكتير، لكن زمان الوضع ما كانش كده إطلاقا. الجيكل أوبتريس يعتبر من أقدم وأضخم القشريات اللي كانت موجودة في البحر، كان عايش من حوالي 460 مليون سنة، كان تقريبا من أقدم المخلوقات اللي سكنت الأرض. وأما بقى حجمه فكان بيوصل ل2 متر ونص من الديل لحد الأطراف، يعني لو وقفناه بشكل رأسي يكون أطول من إنسان بالغ بمرة ونص، وكان بيمتلك أطراف خلفية بيستخدمها في الحركة، بالإضافة إلى مقصين أو خطافين حادين بيستخدمهم في الصيد. طول الواحد منهم كان بيصل تقريبا إلى متر، وعشان كده كان بيقدر يتغذى على الأسماك الكبيرة بكل سهولة. واختفى الجيكل أوبتريس من البحار من حوالي 250 مليون سنة، في الفترة اللي حصل فيها انقراض جماعي والمعروفة باسم الانقراض العصر البرمي، واللي تسببت في انقراض ما يزيد عن 90% من مخلوقات البحرية في الوقت ده. وأما بخصوص الأدلة الأحفورية، فهي أول حفرية تم اكتشافها للجيكل أوكتريس كانت في ألمانيا سنة 1914 عن طريق عالم الحفريات الألماني أوتو جيكل، وعلشان كده سمي الحيوان ده على اسمه. بس كده خلاص. لو انت من الابطال ووصلت لحد هنا في الفيديو، يبقى لازم نفكرك انك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك فيديوهاتنا الجاية، ويا ريت لايك كمان علشان انت جدع واكيد الفيديو عجبك. وعرفونا رأيكم في التعليقات، وكمان تعرفونا عايزين الحلقة الجاية تكون بتتكلم عن ايه.